السلام، معكم فايزة. اني جيت حبيت نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. على بالي بلي من رمضان ما بنتش، راني شوية مريضه. ان شاء الله كل وحده تشوف هذا الفيديو تدعي لي ان شاء الله نبرا، وان شاء الله ربي يشفي كل واحد راهو مريض. اليوم جيت وجبت لكم واحد الوصفة تاع jus d'orange بزاف بنينه. هاد jus d'orange ديروه غير بزروديه وتشينا ويجيكم بزاف بنين وصحي وعاقد، ديروه كيما تحبوا نتوما. اروحوا تشوفوا معايا الوصفة. انا كيما راكم تشوفوا انا ديت 6 حبات تاع زروديه اللي هي رطل، ودرت معاهم كيلو تاع التشينا. وكيما تكونش عندك التشينا بزاف تقدري ديري غير هاد la quantité تاع زروديه وتزيدي لهم حبه تشينا وحده ويجيك jus بزاف بنين. ومع دوكا راهي la saison تاع التشينا، حبيت نقول لكم profitez منها parce que معمره فيتامينات. انا قطعت هذيك الزروديه ديالي قطعه هكا صغيرة باش تمتم طيب لكم، وزدت لها كاس سكر، تقدروا ديروا قل من كاس سكر، وزدت لها لتر تاع الماء وغلقت عليها الكوكوطه وخليتها طيب. ومن بعد رحت عصرت التشينا تاعي. انا جاتني هنايا قريب نص قرعه parce que درتها بهاد العصاره الكهربائية، تخرج لكم كمية كبيرة خير من كي تعصروها بيديكم. وهنا كيما راكم تشوفوا كملت عصرتها، ومن بعد رحت شفت الزروديه تاعي لقيتها طابت. وهنا كيما راكم تشوفوا زروديه تاعي قعد فيها بزاف الماء على خاطرش طيبتها في الكوكوطه تمتم طابت صافي. من بعد ما نزيد لهاش بزاف الماء. هنا دوكا راني نرحي فيها بال bras mixeur، كيما تقدروا ترحوها في الطاس خير، تترحى لكم مليح مليح، ترحوها هكذا مليح. شوفوا كيفاش تجيكم عاقده. وهنا نروحو نزيدوا لها باطا تاع الياغورت، تقدروا ديروا vanille ولا خوخ ولا مشماش، ومن بعد تزيدوا هذاك ال jus تاعكم اللي رحيتوه تاع التشينا وتخلطوا مليح. تقدروا تحركوا même بال bras mixeur باش تخلط لكم مليح مليح هكذا. كي تكونوا تشربوا في ال jus تاعكم ما حينش تحسوا كاع باللي كاين زروديه. خلطوا مليح مليح باش يتخلطوا لكم المقادير ديالكم، وشوفوا كيفاش يجيكم ال jus تاعكم، يجيكم عاقد الله الله. هنا تقدروا تزيدوا له لتر تاع الماء على حسب كيما تحبوه نتوما، تحبوه ثقيل ولا خفيف. انا هنا ما زدتش بزاف الماء parce que زروديه ديالي طيبتها في الكوكوطه والماء هذاك ما شربش، بصح كيما الفان طيبها في القدرة هذاك الماء كاع ينشف، alors تقدروا تزيدوا من بعد ريتله تاع الماء. هنا رحت فرغت ال jus ديالي في قرعه الله الله. شوفوا كيفاش جا بزاف بنين، وخليته انا شوية عاقد. واحد ال jus لازم تسيوه. شوفوا انا ولادي ما يحبوش كاع ياكلوا زروديه، بصح كي شربوا هاد ال jus ما فاقوش كاع باللي فيه زروديه. يجيكم jus بنين ومعمر فيتامين، الزروديه وال vitamine C اللي كاين في التشينا اللي حينحي لكم العيا والفشله surtout من رمضان. وما تنساوش تروحوا تخلوا لي j'aime و commentaire وتبارطاجيو الوصفة.